السلام عليكم كل محبين السفر في كل مكان. مصطفى طلعت دايما معاكم. زي ما انتم شايفين عنوان الفيديو، موجودين في دبي حاليا. الاول بس قبل ما ادخل في عنوان الفيديو، الذهاب الى الامارات والبحث عن وظائف. الناس كتير كانت بتبعت لي او انا بعمل ايه، شغال ايه. طيب انا اقول بس حاجه مختصره وبعدين ممكن ابقى اتكلم عن الحوار ده. يعني انا معايا اقامه عمل داخل الامارات وتحديدا في اماره دبي، ومعايا إقامة دايمة عن طريق الزواج في إندونيسيا. لغاية كده خلاص، بعدين نبقى نتكلم يعني بأكثر عمقا بعمل إيه في حياتي. طيب زي ما انتم شايفين عنوان الفيديو، ناس كتير كانت بتبحث وما زالت بتبحث عن الرزق في الخارج والغربة، وتحديدا في دولة الإمارات. طيب أنا قبل ما أبدأ بس أتكلم في كل النقط، عايز أقول حاجة واحدة على حوار الرزق. حط في دماغك الرزق من عند ربنا سبحانه وتعالى، اولا واخيرا. فلو ليك نصيب او رزق فعلا، تلاقي شغل وتحصل شغل وتشتغل في الخارج، رزقك هيكون. فدي حطها في دماغك اولا واخيرا. وما بين السطور تقدر تقول شويه كده سعيك ومجهودك في الحياه، علشان كان في ناس كتير جدا بتيجي وبتقعد وما تلاقيش شغل اول شهر اول شهرين. صدقني الحوار محتاج صبر جدا. وحط دايما في دماغك على طول ردة العبارة دي، ان الرزق بتاع ربنا سبحانه وتعالى اولا واخيرا، سواء عندك مفهومية سواء عندك عدم مفهومية. سواء بتشتغل كويس ما بتشتغلش كويس، الرزق بتاع ربنا. حتى اللي ما بيشتغلش كويس ولكن شغال وبيداوم، انت ما تعرفش ماذا بينه وبين الله. يعني ما يمكن بيعمل حاجات خير فربك بيعوضه يعني، او يمكن الرزق بتاعه ده مش له هو، ده الناس تانية. فانت حط دايما في دماغك ان الرزق بتاع ربنا سبحانه وتعالى. ليك رزق، هتتغرب وتشتغل، فهي اولا واخيرا. وزي ما بقول دايما ما بين السطور شويه تعبك ومجهودك وسعيك في الحياه. طيب لغايه كده بقى نبدا نخش في الموضوع. طيب اول خطوه خلاص انت قررت هتبدا تدور على سفر بره، وتحديدا انا هتكلم دلوقتي على الامارات وتحديدا اماره دبي، علشان انا خبرتي داخل موجوده اماره دبي. بقالي 3 سنين في دبي، وكل مره مختلفه شويه، لكن انا يعني ما خرجتش بره دبي تقريبا. فلو انت قررت دلوقتي في اللحظه دي خلاص انت هتبدا تتغرب وتبدا تيجي تشوف فرصه عمل داخل دبي، اول حاجه وده اول هام يعني عشان نكون متفقين بس، ارمي العشم ده ترميه ورا ظهرك. مش ترميه ورا ظهرك، لا ده انت ارميه واضغط عليه دوس عليه. يعني في ناس كتير انا شفتها من اليوتيوب بيجي يقول لك قبل ما تركب الطياره شيل العشم او ارميه، او عشم كمان ارميه بره خالص. لا انا مش هستنى معاك ان انت لغايه توصل لغايه الطياره، لا انت مجرد ما فكرت ان انت هتسافر وتتغرب بره، شيل من دماغك حوار العشم ده خالص، ارميه تمام. وزي ما بقول خلي رزقك وتوكلك على الله وحده فقط. الاشخاص لو ليك قريب ليك صاحب، ده بيبقى اسباب، وتقدر تقول بيزقك شويه، يزقك في شركه ما، يدلك، كل دي برضو اسمها مساعده ويشكر عليها. ولكن لا تعول ولا تتوكل بشكل دايم على انا طالع لفلان هو هيشوف لي الدنيا، او انا طالع لقريبي هيشوف لي الدنيا. فارمي العشم ده تماما خالص في الغربه. يعني اغلب الناس، مش اغلب، يعني تقريبا 99% من الناس المتغربه عارفه الحوار ده. فانا كلامي طبعا للناس اللي لسه بتفكر عايزه تيجي تدور على شغل. فاول حاجه ارمي العشم تماما خالص وخلي توكلك على الله. طيب خلصنا العشم، خش بقى في النقطه اللي بعدها على طول. ايه النقطه اللي بعدها على طول؟ ان انت حوار الفيزا. هتيجي هنا فيزا زياره، في فيزا زياره شهر او شهرين سياحه تقدر تدخل الامارات. فيزا السياحه الشهر تقريبا تقريبا بتكون عامله حوالي 500 درهم وكسور شويه تقريبا، عن طريق مكاتب السياحه ودي بتكون
اللي تقدر تمددها اكتر من مره، تقريبا مرتين تقريبا، كل مره 30 يوم على ما اتوقع يعني. في نوع تاني فيزا دخول متعدد، يعني تروح وتيجي تروح وتيجي شهر، برضو بيكون مدتها شهر، يعني تخرج بره الامارات وترجع تاني. ودي سعرها تقريبا حوالي 600 درهم وكسور، على حسب برضو شويه المكتب السياحه اللي انت بتتعامل معاه. طيب، في كمان الفيزا الشهرين، برضو نفس الحوار، في اللي هي بتبقى صفرة لمرة واحدة وينفع تمددها، ودي تقريبا بيكون سعرها اكتر من 800 درهم، 800 برضو كسور. وفي الفيزا السياحة الشهرين، اللي هي برضو دخول متعدد، يعني تخرج وتدخل خلال الشهرين داخل الامارات. ودي بيكون سعرها تقريبا حوالي، يعني ممكن تقريبا تتعدى 1400 درهم، 1500 درهم على حسب المكتب. آم، انا انصح بايه؟ انا انصحك انت تيجي طبعا بفيزا سياحه، اللي هي الشهرين، لان انا في رايي شهر واحد لا يكفي. هو الريز زي ما بقول، الريز بتاع ربنا، في ناس ممكن من اول اسبوع بتحط رجليها سبحان الله بترزق وبتشتغل. لكن مش ده المعتاد. انا دايما بنصح ان انت تيجي مده اطول شويه، بحيث يبقى عندك صبر، هدوء، بتفكر كويس، بتقدم كتير، قدامك فرصه. لو جالك حتى المقابله بتنتظر شويه، الشركه ممكن تنتظر عليك شويه كمان. فانا انصحك تيجي بفيزا شهرين. آه، فدي كده الانواع الفيزا. والفيزا بتطلع قد ايه؟ الفيزا بتطلع بسرعه جدا، يعني ما شاء الله على الامارات. انت بتقدم من هنا ممكن خلال يوم بالظبط بتطلع لك، او خلال يومين تقريبا. انا عن نفسي جربتها ليا وجربتها لزوجتي، يوم ما جبتها تقريبا كان في نفس اليوم تقريبا، مفيش خلال تقريبا 6 ساعات 8 ساعات تقريبا طلعت فيزا السياحه. طيب كده بقى نبدأ نخش على السكن. هتيجي تسكن ازاي او تسكن فين؟ طيب السكن ده برضو على حسب مقدرة كل واحد، يعني في هنا النظام الشيرنج. والشيرنج انواع واشكال، يعني الشيرنج هنا ممكن تأجر بالسرير، بتأجر بارتيشن ده بيبقى حاجة كده متقفلة. يعني مثلا في صالة، الصالة دي بتتقسم اتنين، او جزء منها بيتقسم وتقفل اكنها غرفة بالجبس كده، ودي اسمها بارتيشن. او تأجر غرفة كاملة، او تأجر استوديو، او تأجر كل واحد على حسب مقدرته. ولو انت هتأجر على الاغلب سكند شيرنج، يعني هتقعد في بارتيشن، او تأجر سرير. آه، على الاغلب بنسبة 90% او 95% من الشقق في دبي كلها متوفر فيها الواي فاي، ما بتدفعش اي حاجة خالص، كهرباء، مية. كل ما عليك فقط بتدفع الايجار اللي هو اتحدد معاك او اتقال لك عليه، او انت شفت كلمت الراجل صاحب الشقه، سواء على الغرفه او البارتيشن او السرير. بتروح كامل الاسعار زي ما اقول، كل واحد على حسب مقدرته. انا ما اقدرش نقول لك هو في من اول الحاجات القليله خالص لغايه اعلى حاجه خالص، على حسب مقدرتك انت. يعني لو انت مثلا هتيجي في شيرنج، الشقق الشيرنج او الشقق المشتركه، ودي على حسب برضو، في بيبقى 5 بس في الشقة، في 7 فقط، في 10، في 20، في 25 فرد داخل الشقة. ف وهنا انت بتأجر بقى بالسرير. يعني السرير ممكن في الشقق المشتركة دي، السرير الواحد ممكن يكون عامل من اول 400 او 450 درهم، لغاية وانت طالع 500، 550، 656، 700، لغاية حتى 1000 على حسب المنطقة. السرير الواحد ممكن تلاقيه بيتأجر كمان ب 1200 و1500 على حسب المنطقة وعلى حسب عدد الأفراد اللي ساكنين في الشقة. فما تجيبش مناطق زي مناطق تانية، لا، في مناطق أعلى بكتير، والعدد داخل الشقة بيكون قليل، بيكون 5 بس، 7 فقط، 6 فقط. فطبيعي السرير بتبقى السرير اللي هي الفردانية الكبيرة ومكلف. تلاقي السرير ب 1200، 1000، 1400، 1300، 900، 800. واللي بتبدا قليله خالص زي ما انا قلت حوالي 400، 450، 500، دي بتبقى اللي هي السرير اللي هي الدبل، اللي هي بيبقى تحت وفوق كأنك في السجن دي. ده متوفر موجود هنا. هي دي الاسعار الشيرنج. البارتيشنات برضو على حسب المنطقه وعلى حسب الشقه وجوده الشقه الموجود فيها. برضو البارتيشن تقريبا بيتراوح من
ممكن 800 850 وانت طالع 900 1000 1200 1500 1600 كل ده بارتيشن مش غرفه كمان. ف طيب عشان ما اوجعش دماغكم في الحوار ده، زي ما قلت هي دي على حسب وانت بتبحث او انت هتسافر. الاسعار ممكن بتتغير حسب المنطقه تنزل فيها على حسب مقدرتك. طيب ايه افضل موقع تشوف فيه؟ افضل موقع اللي هو موقع دوبيزل. دوبيزل الامارات، وتبحث كده تكتب سكن الايجار او سكن شيرنج، وهتلاقي حاجات كتير جدا. ما عجبكش ده او ما لقيتش، مع ان انت لازم هتلاقي فيه حاجات كتير جدا، ما لقيتش فيه الكلام ده، مثلا هتخش على الفيسبوك وتبحث بأي كلمات مفتاحية زي مثلا سكن الإيجار في دبي، سكن شيرنج في دبي. حاجات كتير جدا هتلاقي هتلاقي صفحات كتير جدا على الفيسبوك، وهتلاقي الناس عارضة الصور وايه الخدمات اللي بيقدمها لك وبكام السعر. واذا ما كانش عارض السعر انت بتخش له على الخاص وبتتكلم معاه، او على الرقم الواتساب اللي هو كاتبه. ده بالنسبة لسكنك. مهم جدا زي ما قلت ترتب الحاجات دي كلها وتحطها في دماغك. كده بقى نتكلم على ميزانيتك بشكل يومي هتكون عاملة ازاي. برضو دي على حسب مقدرة كل واحد وعلى حسب هو عايز يعيش بيه. لكن انا بفضل ايه؟ بفضل انت جاي تدور على شغل يبقى اسكن في سكن يكون متوسط، بحيث توفر شوية نفقات. وفي نفس الوقت بفضل ان انت الاكل بشكل يومي او بشكل كبير جدا حاول يكون في البيت، يعني معلبات، تعمل اكلك انت بنفسك. ما بقولش كل يوم حتى، ولكن يعني بشكل معقول، يعني بحيث ان انت يعني زي ما بقول انت توفر. انت مش جاي سياحه بمعنى انت ما فيش مشكله، انت جاي زياره وربك رزق تمام، ما رزقش ما فيش مشكله، ممكن تعوضها تاني بعدها تاني تسافر تاني. ولكن اقصد انت جاي لغرض ان انت جاي سياحه وفي نفس الوقت بتحاول تدور على شغل. اذا من رايي ان انت توفر شويه، فتوفر ان انت ده النصيحه اللي انا اقولها لك، ان انت اول ما تيجي على طول وتغير العمله خليها بالدرهم. تنزل اقرب سوبر ماركت عندك وما اكثرهم هنا يعني ما شاء الله، وتشتري مشترياتك اللي انت محتاجها. معلبات، اكلك، الشاي بتاعك، القهوه بتاعتك، الكنكه بتاعتك. وبشكل كبير زي ما اقول لك بشكل كبير على قد ما تقدر يبقى اكلك دايما اغلبه في البيت. كده انت بنسبه كبيره جدا بتحاول ان انت تقتصد شويه لغايه ما ربك يرزق وتلاقي شغل. فانت لازم تكون مقسم النقطه دي. وانا دي بصراحه ما اقدرش اكلمك فيها تيجي بكام، يعني مع ناس كتير ممكن بتسال في الحوار ده، هو انا اجي بكام؟ اعمل حسابي على كام لما اجي مثلا فيزا سياحه عشان ادور على شغل؟ ما اقدرش اقول لك بصراحه، اجابتك مش عندي. انت على حسب انت زي ما اقول لك، انا قلت لك اهو سكنك الرينج عامل ازاي، او المتوسط بتاع السكن بتاعك يكون عامل ازاي. وزي ما بقول انت بتعرفها عن طريق المواقع او الفيسبوك، تشوف النسبه التقديريه اللي انت السكن انت حابب تسكن فيه. وبالنسبه لمعيشتك هنا، الخط السياحه اللي بيبقى خط الزياره سواء من اتصالات او من دو، وتكلفتك بشكل يومي الاكل والشرب. دي على حسب كل واحد، انا ما اقدرش اقول لك انت هتعمل حسابك في إيه، ما اعرفش. انت شوف حدد اولوياتك، وهل انت جاي فعلا انت جاي تبرطع ولا وجاي سياحه فعلا بجد، ولا انت جاي ب... آه، بنيه ان انت عايز تشتغل وبنيه ان انت تبحث عن شغل. فدي يعني كل واحد هو اللي بيقدر الحوار ده، انا ما اقدرش اقول لك تيجي بكام بصراحه. بس انت لازم تحطها في دماغك قبل ما تيجي عشان ما تتعبش بعدين، وعشان ما لا قدر الله ما تقولش انا حصل لي مشكله ده الفلوس خلصت في قبل الشهر ما يخلص. لا، اعمل حسابك واحسب الحسبه كويس جدا وهتقدر تعملها ولا لا. وكده نبدا نخش بقى في الخطوه اللي بعدها على طول. الخطوه اللي بعدها على طول ان انت تجهز بقى حالك، بمعنى رستق نفسك كده، ظبط حالك قبل ما تيجي هنا. انا بشوف ناس كتير يلا انا جاي، وخصوصا بالذات الناس اللي عندها اصحاب او عندها قريب ومعتمد عليه، وزي ما قلت في الاول ده غلط. بيبقى جاي وانا مش عارف اي حاجه، وهو صاحبي بقى وقريبي ده هو اللي يعمل لي كل حاجه، وهو يعمل لي السي في، كل ده غلط. كل ده غلط، وكل ده بيضيع وقت منك ويضيع مجهود
اذا حتى لقيت صاحبك او غيرك وقف معاك اول يومين اول ثلاثه، هو عمل لك بنفسه السي في، هو عمل لك بنفسه كذا، وعمل، مش هيطول معاك صدقني. كل واحد مشغول في دنيته وحياته. وفي نفس الوقت انت اذا ما كنتش يعني معتني بنفسك اكتر، ما صدقني مفيش حد هيعتني بيك اكتر من نفسك. فانا نصيحتي ليك جهز حالك الاول، بمعنى انت شوف انت متخصص في ايه، اشتغلت حاجات قد ايه. حاول ما تعملش او ممكن اعمل سي في مجمع، بس هيبقى سي في واحد كده وشيله على جنب. انا بفضل ايه؟ بفضل خليك اعمل كذا كذا سي في، وكل سي في يكون مرتبط ببعضه. يعني انت اشتغلت وظائف خدميه، خلي واحد سي في كده للوظائف خدميه. اشتغلت مثلا سيلز، خلي الى حد كبير جدا شغلانات السيلز او ما يقارب حاجات زي السيلز كده، خليها في سي في لوحدها، وهكذا. وقسم واعمل كذا سي في. دي النصيحه اللي هقولها لك، في كذا وظيفه او في كذا مجالات، حاجات قريبه من بعضها خليها في واحد، في سي في تاني لمجالات قريبه من بعضها. وده اللي انا بفضله هنا حاليا. و ظبط صوره وتكون جايب بدله، مهم جدا تجيب بدله كده فورمال او سيمي فورمال حتى، مطلوبه في المقابلات. و وبالنسبه للسي في حاجه مهمه جدا، بعد ما تظبط الحاجات دي كلها وتاخدها بنظام البي دي اف عندك على الموبايل او الوورد، اول ما توصل اول يوم، دي النصيحه اللي هقولها لك على طول، نصيحه ما تاخرش الوقت، عشان الوقت هنا هتلاقيه بيسرقك بسرعه جدا. تشتري خط، والخط بسرعه تسجل، تحط الرقم بتاعك على السي في كل بقى السيفيات اللي انت، سواء انت عملت 3 سي في 4 سي في، كل سي في مختلف، تحط الرقم الاماراتي. دي نصيحه اللي انا بقول لك، اوعى تكتب رقم مصري خالص، ما تحطش رقم مصري خالص. و لان على الاغلب بنسبه كبيره جدا ما حدش هيكلمك، على الاغلب. حط رقم اماراتي ويكون شغال. فدي النصيحه هقولها لك، اول ما تحط رجلك اول يوم هتشتري في الخط، ترجع كده السكن وتغير وكل حاجه، اعمل ابديت على طول، وحدث السي في بتاعك قبل ما تنام، يعني عشان ما تضيعش وقت والوقت ياخدك على طول كده وتسرقك، وهتلاقي نفسك بتضيع وقت بجد. انت مش محتاج اول ما تيجي هنا في الامارات، بقول لك هتكلف نفسك جامد، فانت بحاجه ماسه للوقت. طيب انت هتيجي بايه؟ انا انصحك تعالى خفيف شويه، يعني ما تشيلش شنط كتير جدا وتبهدل الدنيا. اول حاجه الجو هنا طول السنه تقريبا، انا ما بلبس، يعني بصوا شايفيني انا كده اهو، انا طول السنه صيف تقريبا، مع تقريبا نادرا ما هتشوفني لابس في دبي او في الامارات جاكيت او اي تيشيرتات شتوي. طيب هي بترجع برضو كل واحد، ما فيش مشكله، لكن يعني اعمل حسابك في هدمه هدمتين شتوي وخلاص. لكن اغلب اللبس خليه عندك كاجوال و للصيف، وما تاخدش حاجات كتير كتير. يعني زي ما اقول لك، هي ممكن بدله او لو عندك لبس سيمي فورمال ده للمقابلات، والباقي كاجوال شورت على قعده البيت، على بعض الخروجات. فخلي شنطتك ما تضغطش نفسك وما تشيلش كل حاجه. انت جاي سياحه شهر شهرين، ولو ربك رزقك يا عم بشتري بعدين بقى، بكمل رزقك من هنا، اشتري لبسك حاجاتك. انا عن نفسي زي ما بقول لك، انا بنصحك النصيحه بجد لوجه الله، يعني ما تاخدش حاجات كتير جدا معاك. انت يا عم جاي شهر شهرين وتدور على شغل، وجايز لا زي ما بقول لك، نصيبك يجي نصيبك ما يجيش. ما تشيلش شيله كبيره جدا وانت لسه ما انتش فاهم اي حاجه في البلد، ولسه تسكن سكن شيرنج. انت هات الحاجات المفيده جدا، لبسك اللي هو على قد اغلبه يكون صيفي، جزمتين ثلاثه بالكتير. بس هو دي النصيحه اللي انا اقولها لك. طيب حطيت رجلك هنا وخلاص، والسي في بتاعك ظبطت فيه الرقم الاماراتي، هنا بقى تبدا تدور على شغل. هتدور على شغل ازاي؟ اهري نفسك، ما تنامش اول 4 5 ايام بجد. ظبط. دي حاجه برضو من مصر قبل ما تيجي هنا. عندك برنامج لينكدين، وعندك برنامج انديد، دول تقريبا من اكبر التطبيقين او المفضلين بالنسبه لي للبحث عن وظائف داخل دبي. لينكدين حاول تظبطه قبل ما تيجي مصر. ظبط البروفايل بتاعك، اكتب كل الحاجات اللي انت، الخبره بتاعتك، كل حاجه ظبطه كويس جدا. وانديد كذلك ظبط كل حاجه. ولما تيجي هنا الامارات
هتعمل بس تحديث للرقم الاماراتي على انديد وعلى اللينكدين، وانت كده كده هتكون مظبطه كمان في السي في بتاعك. فانت لما تيجي هتقدم على وظيفه، السي في بتاعك هيكون فيه الرقم الاماراتي. طيب هتقدم ازاي؟ زي ما بقول عن طريق التطبيقين دول، لينكدين وانديد. تقريبا دول افضل تطبيقين موجودين للبحث عن وظائف داخل الامارات. ولينكدين انت بعد ما بتظبط البروفايل بتاعك بتبدا تبحث بالكلمات المفتاحيه. يعني انت تخصصك مثلا سيلز عقارات، سيلز كذا، سيلز كذا، او انت خدميه او محاسب، ايا كان الشغلانه بتاعتك هتكتب وتبحث وتفضل تقدم وما تسيبش اي فراغ. يعني مثلا محاسب بيكتب ليها معنى تاني، يكتب معنى تاني، وهكذا يفضل يظهر لك في البحث وظائف كتير. وكل كلمه يعني زي ما بقول لك دعبس كده وراها كام كلمه كمان تفضل تبحث بيهم. قدمت وخلصت النهارده، اليوم اللي بعده اصحى تاني واعمل نفس الموال، لقيت فيه حاجات جديده ابعت على حاجات جديده. كل ده وما تسيبش فرصه ولا تضيع وقت على انديد او لينكدين. وفي هنا كمان حاجه ظاهره جدا على لينكدين كمان، ناس يعني برضو ما بتستخدمهاش. اللينكدين كمان انت بعد خلاص يعني النهارده مثلا نفترض انت قدمت على 100 وظيفه او 200 وظيفه النهارده بس. يعني قمت كده صحيت الصبح بدري قدمت، خلصت تقريبا كل ما بقاش في حاجه جديده نازله، خلاص مفيش حاجه جديده نازله في وظيفتك او في مجالك اللي انت جاي بتدور عليه. هنا بقى تبدا تبحث بالاشخاص، بمعنى انت مثلا محاسب سيلز، تكتب برضو كلمه مفتاحيه وتبحث عنها. هيظهر لك الاشخاص اللي هم اصلا بيعرضوا الوظائف دي. اغلبهم بيكون اتش ار، وعدد كبير جدا منهم ما بيكونش عامل البروفايل بتاعه، الصفحه بتاعته ما بيكونش في اي بي، فانت تقدر توصل له على طول. يعني تقدر تبعت له رساله خاصه عن طريق لينكدين. ابعت له رساله خاصه وتكون مجهز لنفسك كده جملتين بالعربي وجملتين بالانجليزي على حسب الاتش ار، هو عربي ولا جنسيه اجنبيه، وتبعت له تعرفه بنفسك وترفع له السي في. ويفضل ما تلغيش تاني وما تبعتلوش تاني. رد عليك تمام، بترد عليه انا كذا كذا، ما ردش ما تبعتلوش تاني في نفس الوقت، ولا يعني فاهم خلاص. وامسك برضو على كده مثلا في اليوم مثلا 50 واحد 100 واحد وهكذا. ده استخدام لينكدين. ما تضيعش فرصه زي ما بقول لك من اول يوم تيجي فيه بعد ما تنام وتظبط حالك. اول ما تصحى وده اللي افضله دايما، في ناس كتير بشوفها بتغلط هنا، اول ما بتيجي بيبقى بيسهر، اصلا انا لسه مش واخد على الجو، ويقعد يضيع اول يومين ثلاثه النوم بس. يعني بيجي يفضل يسهر لغايه بالليل يتكلم مع الناس. تعالى انت جاي بتدور على شغل، اتكلم مع الناس براحتك في الشيرنج، قال لك حد ضرب، ولكن خليها بشكل محدود. ركز في مهمتك ان انت جاي تدور على شغل، وما تضيعش وقت وما تضيعش تكلفه، هيبقى في تكلفه عاليه جدا عليك. فتصحى بدري دايما، تتعود تنام بدري وتصحى بدري الصبح، تعمل لك مشروبك لو هتفطر، وتبدا تقعد على اللابتوب بتاعك او الموبايل بتاعك وتفضل تعمل الموال ده بشكل يومي. تقدم على وظائف بشكل كبير جدا، تدور بكلمات مفتاحيه. بعد ما تخلصهم تبدا تبحث بالاشخاص زي الاتش ار وكده، وتخش له رساله خاصه على طول. وكذلك انديد كويس جدا، بيبقى فيه وظائف بشكل يومي كتير جدا. دول اكتر موقعين ان انا انصحك بيهم. تفضل تقدم عليهم وتفضل تبحث عليهم بشكل كبير. كمان في هنا شركات اوت سورسنج بتوظف للشركات او المشاريع الاخرى، على راسهم مثلا اكبر شركتين مثلا زي شركه اسمها انوفيشن او شركه سوندوس. ودول معاهم بروجكتس او مشاريع للغير، زي كول سنتر اوت سورسنج، محاسب في شركه مثلا مولات كذا. هي شركات توظيف، ولكن من اكبر شركات التوظيف. وفي شركه تقريبا اسمها تاسك، في شركات كتير جدا انت لما تيجي هتعرفها وهتشوفها عن طريق لينكدين وعن طريق انديد. دي برضو يفضل انت تدخل على الموقع بتاعهم وتسجل بنفسك وتشوف الوظائف من داخل الموقع، ايه الوظائف المطلوبه، وتبدا تقدم وظيفه وهكذا الحاجه اللي تناسبك، وتوكل على الله. وزي ما بقول تاني واعيد اكد قبل ما انهي الفيديو، ده رزق. رزقك جالك، رزقك ما جالكش يبقى لسه ربك لسه ما رادش ليك الفرصه دي حاليا. ممكن تصبر شويه وتقدم تاني، او ترجع وتيجي تجرب تاني حظك. الحاجات دي في النهايه زي ما بقول هي رزق. ولكن قبل ما تيجي انا بقول لك بس دي النصائح العامه، قبل ما تيجي تكون منظم نفسك، حاسب حسبتك كويس جدا.
مظبط السي في وكذا نوع سي في زي ما قلت. رقم الاماراتي ما تنسوش من اول يوم تيجي تحضر تكتب الرقم الاماراتي على السي في. وما تسيبش ما تسيبش وقت يعني. اي وقت فاضي تفضل تبحث لازم. انت جاي هي في مهمه محدده، خليك مركز فيها. بيجي بقى النقطه اللي بعدها على طول، عندك بقى صاحب، عندك قريب والله شغال في نفس مجالك، بتقول له مثلا ممكن يزقك زقه كده، يحط لك السي في، يعمل لك عليه ريكومنديشن مثلا من عنده من الشركه. ليك قريب مثلا يعرف فلان، دي خليها للخطوه الثانيه. زي ما بقول لك، ما تبقاش عويل او متوكل على اشخاص، خلي توكلك على الله. والاشخاص هي فقط سبب. وحاول دايما ما تزعلش او ما يبقاش عندك عشم كبير جدا، عشان انت لسه ما شفتش غربه. انت ما تتغرب زي اللي متغرب ده، هتبقى تفهم كلمتي او كلامي اللي انا بقوله لك، او غيري حتى اللي انا بشوفه على اليوتيوب بيقولوا نفس الكلام ده، وفي ناس تانية مش مدركه. ف كل واحد مشغول في حياته جدا، وقدر حاجه زي دي. كل واحد مشغول جدا، ومش كل الناس واو في حياتها. لا، في ناس مكتئبه جدا وتعبانه جدا في حياتها حتى في الغربه. فاذا كان بيساعدك لوجه الله في حاجات معينه يقدر يساعدك فيها، وانت حاول تخليك بسيط كده، وما ما تفضلش تتنشن في حاجات صغيره مع قريبك او مع صاحبك. ف هي دي بس الحاجات اللي اقدر اقولها، وربك يرزق. الامارات دوله كويسه جدا. دبي تحديدا بما ان انا فيها وظائف كتير جدا، ولكن المنافسه شديده، ودي لازم اقولها. المنافسه شديده جدا جدا جدا. انت بتتكلم في جنسيات كتير جدا، تقريبا فوق ال 100 جنسيه ولا 120 ولا 180 جنسيه موجوده داخل دبي. يعني انت لو بتقدم على وظيفه بتلاقي عندك مثلا 60 جنسيه بيقدموا هم كمان. بتقدم على مثلا كول سنتر، بتقدم على سيلز، بتقدم على محاسب، بتقدم على مهندس. بتلاقي يعني غير عددهم، اذا كان 1000 بيقدم ولا 2000 و3000، لا ده في من 3000 اللي بيقدموا معاك على نفس الوظيفه، منهم يجي 60 جنسيه او 50 جنسيه، عرب، اجانب، اسيويين. فمعنى كلامي ده ايه؟ معنى كلامي اللغه الانجليزيه مطلوبه جدا. مش لازم تكون محترف في اللغه، ولكن تعرف تتعامل، تعرف تفهم الانجليزي، ترد بالانجليزي. اللغه مطلوبه جدا. يعني لو انت جاي محا خالص برضه ليك رزق. مش هقول لك ما تجيش اوعى تسمع كلام، لا تعالى وصدقني كل واحد له رزق. ولكن النصيحه اللي اقولها لك، اللغه مطلوبه جدا. زي ما بقول انا، شوف قلت لك كام جنسيه. انت مثلا بتقدم في الوظيفه هنا، فجاه بتلاقي 1000 واحد مقدم معاك. ال 1000 دول منهم ممكن تلاقي 40 جنسيه، 30 جنسيه، 20 جنسيه. فالمنافسه شديده جدا. فيفضل طبعا اللغه تكون معاك. ما بقولش ان انت تكون محترف لغه انجليزي، البسيط تكون بس بتفهم، على الاقل بتفهم، تعرف تتكلم بس، يعني على الاقل. ده كده المختصر المفيد جدا. ده مختصر مفيد جدا حياتك، ان انت ازاي لو انت عايز تيجي الامارات تدور على شغل في دبي. ده اللي انا قلته، ده كده مختصر مفيد. كل نقطه من دول في ناس بتشرح فيها فيديوهات، انا بس قلت اديكم نبذه عشان ناس كتير كانت بتسالني في الحوار ده. وشفت ناس ده بعتت لي على الخاص، هو انا في دبي ينفع اجي كذا كذا. فقلت اعمل فيديو مختصر مفيد. ممكن بعدين ان شاء الله لو جات لي افكار تانية ممكن اكلمكم بشكل اعمق شويه. وان شاء الله احاول اشوف كده اذا كان ينفع، باذن الله احاول. لان انا عندي شويه ضغوطات كده ومشغول فعلا بجد الفتره دي. اذا عرفت برضو ان انا هتكلم لكم شويه عن الاستثمار، الناس اللي عايز تفتح شركه، تفتح مكتب، عايز يستثمر في العقارات. ان شاء الله ممكن دي خطوات تانية. وبرضو ممكن نشوف اماكن جديده ان شاء الله اصور لكم فيها باذن الله رب العالمين. ما تنسوش بدعائكم لينا، وما تنسوش دايما لو انت بتتفرج جديد على القناه يا ريت تشترك. مش هتخسر حاجه يعني، طالما اتفرجت على الفيديو وعاجبك فيديوهاتي يا عم، حتى لو مش عاجبك طالما بتاخد معلومه، ادعمنا باشتراكك، ودعمنا بشيرنج. شير الفيديو على قد ما تقدر، وادي لايك لو عجبك الفيديو. ومن هنا نقول سلام عليكم.